انا عندي سؤال، هو مين تالس وهو ليه ابو الفلسفه؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة أنا عندي سؤال. النهاردة الشخصية اللي أنا هتكلم عنها والسؤال اللي أنا هجاوب عليه كنت محتاج أجاوب عليه لأكتر من سبب. يعني أولا الشخصية دي ليها قيمة كبيرة جدا وقليلين اللي عارفينها. ثانيا الشخصية دي جبت سيرتها في أكتر من فيديو الفلسفة والفيديوهين بتاع فيثاغورس، برضو لو حابين تتفرجوا عليهم هتلاقيهم في الوصف أو الديسكريبشن. يعني طبعا تالس اللي هو ابو الفلسفه. حبيب قلبي، أبو الفلسفة تالس. تالس. الشخصية برضو اللي انا هتكلم عنها دي زي ما طلعت معايا في فيديوهات كتير، هي طلعت معايا حرفيا هنا في نفس المكان دوت. في المكان ده بالذات في كذا فيديو من الفيديوهات اللي فاتوا كنت محتاج اوضحه مين الشخص اللي انا حاطط صورته ده وايه قيمته عشان احط صورته معايا هنا في الفيديو ده. اللي هنعرفه في الفيديو، فيلا بينا نخش في التفاصيل ونعرف مين هو تالس. بداية بالاسم تالس أو طاليس المالطي. ايه الفرق؟ تالس في اليونان، طاليس المالطي دي العرب هم اللي بيطلعوا الكلمة من الأجنبي للعربي بهذا الشكل فبقت طاليس. تالس هو فيلسوف قديم جدا، أقدم من ظهور كلمة الفلسفة أصلا، لأن احنا قلنا قبل كده إن الفلسفة ظهرت مع فيثاغورس اللي محبش يطلق عليه حكيم بل حب إن هو يطلق عليه محب للحكمة، واللي هي معناها فيلسوف. تالس من أول الفلاسفة القدماء وهو أول واحد يطلق عليه فيلسوف، عشان كده تسمى أبو الفلسفة. وهو واحد من 7 يطلق عليهم الفلاسفة الطبيعيين. ويعني إيه الفلاسفة الطبيعيين بتلخيص كده؟ الفلاسفة الطبيعيين دولت هم مجموعة من الناس عندهم نظريات مثبتة علميا وربطوا أصل الوجود بعناصر طبيعية زي النار والأرض والمية. وزي ما قلنا قبل كده في فيديو بتاع الفلسفة، قلنا إن تالس هو أول واحد قال إن أصل كل شيء حي المية، وده اللي أثبته الناس في علومهم بعد كده. وكمان ظهر في الآية الكريمة اللي بتقول بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا من الماء كل شيء حي، صدق الله العظيم. وتالس من ال7 طبيعيين دولت هم كان منهم تالس، انكسماندر، انكسمنس، هيراكليتس وبارامنتس. وبرضه عشان تبقوا عارفين الخمسة اللي انا لسه قايلهم دولت هم كان كل واحد بيرمز ليه العنصر، وتالس زي ما قلنا هو كان عنصر المية، عشان كده كانوا اسمهم الفلاسفة الطبيعيين. كمان معلومة ليكم، الفلاسفة دولت كان كل واحد منهم كان بيبقى تلميذ للتاني. فعلى سبيل المثال انكسماندر كان تلميذ تالس، وانكسمنس كان تلميذ انكسماندر. ولو فاكرين في فيديو فيثاغورس كان تلميذ تالس وكان تلميذ انكسماندر برضو. فدايما لما تلاقي فيلسوف هتلاقي في فيلسوف بعد ظهر كمل مجموعة من التلامذة بتوعه، بقى الموضوع ماشي بهذا الاسلوب دايما. خلينا نعرف بقى ليه تالس بقى ابو الفلسفة. خلينا بقى نخش على طول في الموضوع، هو مين تالس؟ مبدئيا بداية من الاسم، هو اسمه طريس المالطي. ليه اسمه كده؟ اسمه عشان بينتمي لجزيرة مالطا، زي فيثاغورس الساموسي اللي كان بينتمي لجزيرة ساموس، هي نفس الفكرة. فده مش اسمه الثنائي، اسمه عادي تالس او طاليس. الفرق تالس اجنبي، طاليس بالعربي، ده الفرق كله. اتولد في جزيرة ما بين 624 قبل الميلاد ومات 546 قبل الميلاد. ممكن واحد يسأل سؤال مهم جدا دلوقتي ويقول لك هو ازاي اصلا في دلوقتي حد محدد لسنة الوفاة وسنة الولادة؟ ده سؤال كويس جدا. ليه؟ عشان هو شخصية اهم من فيثاغورس واهم من الشخصيات اللي اتكلمت عنها في قبل الميلاد، كون ان هو ابو الفلسفه. ففي ناس قدرت تدور اكتر وتلاقي ادله عن الشخص دوت عشان كان ليه قيمه اكبر من بقيه الفلاسفه اللي احنا كنا نعرفه. مين هو وليه هو ابو الفلسفه؟ خلينا بقى نخش في الموضوع على طول. نخش في الموضوع. دلوقتي الراجل ده بقى ابو الفلسفه ليه؟ ابو الفيلسوف عادي جدا، منطقي جدا ان انت طالما اول واحد ينفع يطلق عليك فيلسوف. دلوقتي في واحد قوي الملاحظه ممكن يلاحظ انا قلت ايه؟ قلت دلوقتي ان هو اتولد 624 قبل الميلاد. معقوله مفيش حد من قبل 624 قبل الميلاد كان ينفع نقول عليه فيلسوف؟ ده سؤال حلو جدا. دلوقتي برضو لو انت عندك معلومات تاريخيه ممكن تقول لي ما هو في الحضاره المصريه وفي الحضاره العراقيه، معقوله ما فيش حد من الحضارات دي كان ينفع يطلق عليه فيلسوف؟ برضو ده سؤال كويس جدا. برضو ممكن نروح لفكره لو واحد كان مركز في الفيديو بتاع الفلسفه ممكن يقول لك طب ما انت قلت في فيديو الفلسفه ان الفلسفه بدات في الشرق الاوسط، ما في حد في الشرق الاوسط ينفع يطلق عليه فيلسوف؟ ده سؤال كويس جدا. ايه اجابته بقى؟ لا انا بسالك، معقوله يعني بتسال سؤال انت مش عارف ايه الاجابه؟ ايه الغرابه دي يا عم؟ طيب عشان نجاوب على السؤال ده محتاجين نجاوب على حاجه تانية. هو يعني ايه فيلسوف اصلا؟ يعني ايه فيلسوف؟ ما احنا لازم نعرف يعني ايه فيلسوف عشان نقدر نجاوب على السؤال ده. طيب عشان نجاوب على السؤال اللي انا لسه سأله دلوقتي او
انت ممكن تكون سالته قبلي، هو ليه الناس دي ما اطلقش عليها فلاسفه؟ دلوقتي عشان نجاوب على السؤال ده لازم نعرف يعني ايه فيلسوف اصلا. هل الفيلسوف بس هو مجرد شخص عنده وجهه نظر؟ وانا قلت ده في الفيديو بتاع الفلسفه، بس ده جزء من الاجابه. في جزء تاني مهم عشان تبقى فيلسوف. دلوقتي انت بقى عندك وجهه نظر، بس هل كل وجهه نظر صحيحه؟ لا طبعا. طب وهل كل وجهه نظر غلط؟ لا برضه. الهدف ان انت بعد ما يكون عندك وجهه نظر وعشان تبقى فيلسوف لازم وجهه نظرك دي تكون مثبته بادله. وزي ما قلنا في فيديو فيثاغورس بقى هو اللي واخد الشو بتاع النظريه بتاعته، مع انه مش هو صاحب النظريه. ان النظريه دي بدات بالهند وانتشرت في الشرق الاوسط بشكل كبير، وهو كل اللي جه عرفها واثبتها رياضيا، فبالتالي هو اللي خد الشو. هو ده اللي حصل برضه مع تالس، جمع نظريات واثبتها علميا. طب هل ده معناه ان هو ملوش نظريات خاصه؟ لا، هو ليه نظرياته الخاصه. فمثلا ربط ان طفو الارض ده فوق الميه ليه علاقه بالزلازل. يعني مثلا القارات بتاعت العالم دي إيه اللي بيخليها ما تغرقش؟ ربطها بحركه الميه اللي بتسبب الزلازل، والزلازل بتتسبب في طفو الارض. لو حابين نشرح النظريه دي بشكل اقوى او موضح اكتر تقولي في الكومنتات، وبرضه هقدر اشرحها لكم ان شاء الله. طب هل ده كل حاجه؟ لا، اثبت كمان اول نظريه هندسيه حديثه، واللي هي بتقول ان قطر الدايره اللي بيقسم الدايره نصين بيقسم الدايره 50% 50%. دلوقتي ممكن واحد معدي عادي يشوف الدايره في قطر في النص، طبيعي ان الجزء ده يبقى قد الجزء ده، بس خليني احرجك واقول لك تقدر تثبتها؟ ده اللي انا كنت متوقعه. مش سهل ان انت تثبت النظريه، ولكن السهل ان انت تجيب نظريه. كل واحد عنده وجهه نظر في العالم ده، كل واحد فينا عنده وجهه نظر في العالم اللي احنا فيه ده، ممكن تبقى صح وممكن تبقى غلط. امتى تبقى فيلسوف؟ لما تثبتها علميا وتكون ادله موثوقه. ففيثاغورس وتالس وسقراط وكل الفلاسفه المعروفين دولت لما كانوا بيدوروا على المعلومات دي كانوا بيدوروا من مصادر موثوقه. وطبعا هم مش زي حالتنا عشان يدوروا على معلومه ويتاكدوا من صحتها بيفتحوا جوجل ولا AI ويسالوا. خد بالك معلومات الجوجل والاي اي عادي انها تغلط، لان في النهايه اللي عاملها بشر، وفي النهايه برضو هي ممكن تكون انت شايفها ان نسبه صحتها اعلى، ولكن ده مش شرط ان دي تكون احسن من الوسائل القديمه. بالعكس، ممكن زمان الوسائل القديمه كانت صريحه اكتر من الوسائل بتاعت الفتره دي. يعني دلوقتي الفتره دي ممكن واحد يعمل لك ويب سايت عشان يشرح وجهه نظره الخاصه بدون ان هو يقول لك الحقيقه الكامله. وفي ناس ممكن تقول لك الحقيقه الكامله، بس مش كلها برضو. دايما كان زمان، او على الاقل انا بحس بكده، ان زمان كانت المعلومات بتبقى صريحه اكتر، واضحه اكتر، ما فيهاش لعب وما فيهاش اهداف خفيه بيحاولوا يوصلوا لها بين المعلومات اللي هم بينشروها. بحث تالس كان اصعب مننا، واعتقد ان هو ممكن يتجه للصح اكتر من الابحاث اللي بتحصل دلوقتي. تالس تعب عشان يقدر يثبت النظريات دي. ولو انت مستهيف كلمه فيلسوف دي، فيا عزيزي اقدر اقول لك انها مش حاجه سهله خالص. كلمه فيلسوف دي معناها شخص عنده وجهه نظر، يعني فكر في حاجه وشافها خالفه او مخالفه للطبيعه العاديه بتاعتنا، او شاف ان في غلط وفي نظريه تانية هي المفروض تبقى الصح واثبتها. واخد بالك؟ واثبتها. وفكره الفلسفه انها ام العلوم وهي السبب في وجود كل العلوم المعروفه حاليا، لو ده مش واضح بالنسبه لك، او ما خلاكش تؤمن ان الفلسفه دي علم مهم جدا، وبرضه لو مش مهتم بده، فانا احب اقول لك ان معظم العلماء والعظماء المفكرين كانوا فلاسفه. ابن خلدون وابن سينا، جاليليو، سيجموند فرويد، دكتور مصطفى محمود، وغيرهم كتير جدا فلاسفه. يعني ابن خلدون مؤسس علم الاجتماع، ابن سينا ليه انجازات في الطب كبير جدا، جاليليو اللي لف العالم. كل الناس دي ليها دور مهم جدا في حياتنا وفي تقدم العلوم بشكل كبير. كل واحد من دول ساهم في تقدم العلوم. ممكن لولا كنا نتاخر شويه في الوصول للعلوم دي، ممكن كنا دلوقتي مستوانا المعلوماتي او المعلومات اللي بيمتلكها كوكب بتاعنا او البشر في الفتره دي اقل، لولا وجود الناس دي ولولا وجود قبلهم الفلسفه اللي هي ام العلوم. فيا عزيزي احب ان بعد الفيديو ده تبص لفكره الفلسفه دي نظره مختلفه. اللي بيتفلسف مش شخص ليميت. الناس ممكن بتربط الفكره دي كده، ان الشخص اللي بيتفلسف ده واحد جاي يصدعنا ومش مباشر. بالعكس، الفلسفه بتجيب لك كل المعلومات اللي حوالين الحاجه والحاجه نفسها. يعني ببساطه دلوقتي ده مايك، بس تقدر تثبت انه مايك. الفيلسوف بقى يجي
ويقول لك ان دلوقتي ده مكون من عناصر معينه وبيقوم بدور معين، فبالتالي نقدر نصفه بانه مايك. الرينج لايت دي عشان نقدر نوصفها انها رينج لايت لازم نصفها هي واخده شكل معين وبتضيء، فهي رينج لايت. الفيلسوف قدر يوصل المعلومات دي. ممكن انت مستهي في الكلام اللي انا بقوله لك ده، بس ما تنساش ان انا لسه محتاجك دلوقتي من قصه الدايره. مش سهل دايما ان انت تثبت الحاجه. الفلاسفه دولت مفكرين ومش شخص جاي يصدعك، لا ده بيوصل لعلوم مختلفه كتير جدا. الفلسفه ام العلوم وكانت بتبحث في كل العلوم قبل ظهورها. يعني الفيلسوف دايما كنت تلاقيه يفهم في الفلك، في الهندسه، في الفن، في الرياضه، في الطب، كل الكلام دوت عادي ان الفيلسوف يبقى فاهم فيه. اتمنى بعد الفيديو دوت تبص للفيلسوف نظره مختلفه. والفيلسوف محب للحكم، واعتقد قليلين اللي ما يحبوش الحكم. الحكمه حاجه مهمه، طريقه من الطرق ان احنا نبقى مسيطرين على نفسنا الداخليه. فالحكيم من حكم نفسه اولا، فما تنسوش الكلام ده. وبكده نقدر نقول ان انا وصلت لاخر الفيديو. اتمنى تكونوا استفدتوا اي حاجه من الفيديو ده، وما تنسوش اللايك لو عجبكم الفيديو، وتشتركوا في القناه لو مش مشتركين، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وكان معاكم عمر الصباحي من قناه انا عندي سؤال.